اروح تشوف السلعة والسومه. الفيديو تاع le 22 نوفمبر 2025، عمكم الحاج كيما عودكم، سلعه اليوم مش كل يوم. قال عمي الحاج واش جبت لنا اليوم؟ خويا جبت لك ال retour، جبت لك ال zéro، جبت لك المازوت، l'essence وال prix promotion. خويا العزيز، يا اخي كي داروا القرار قال لك ال matériel ما كانش وراح يغلى. واش راح نقول لكم من هذا المنبر؟ عمكم الحاج طيح ما هو زاد، كاين سيارات نقص فيهم. واش راح نقول لخويا؟ عندي سلعه ما شاء الله تبارك الله. العريسه منين نبداو؟ شوفوا يا جماعه، عندي 308، هذه كانت عندي خارجه من عندي ماشية 60,000، ماشية 62 63 كاكا. عندي Duster 2021 boîte auto مازوت ماشي 24,000. اروح شوف Berlingo، شوف السلعة المخبيه هذه تاع كساب خاوتي، ماشي 100,000، مجمول مكمول من كلش. les Alpine، l'essence، ال boîte auto، الكعبات الاخرين خاوتي. الفيات 500 هذه 2025 zéro compteur، السومه تاع هذه كون نقول لك ما تامنش هذه خاوتي. ال Taigo 2022 boîte auto، les Duster، شوف السلعه. استنى ندير لكم فيديو خفيف ونقول لكم على les prix خاوتي. Duster 2023 مازوت boîte manuelle، هذا العريس نقول لك او في تباع هذا او ماشي بالك 44 ولا 45 الف. l'Evoque 2019 180، هذا السومه تاعو 575، هذا مجمول مكمول هذا. les C3 Aircross، ها نبدا منه نروحوا بعد العريسه خليه تصلح من. شوفوا يا جماعه، C3 Aircross 2022 ماشي 99,000، هذا cerise المجمول هذا، ها هذا مكمول مجمول خويا، boîte manuelle، boîte 6 مجمول، جونطا خاوتي 370. زيد ال T90 610، اللي كان 645 طلع الكارو اللي على المطر خويا. ال KX5 موتور 197 حصان، la chaîne حديد، سبعة بلايص خويا، ال prix 630 راه promotion. هذا ال prix تاع قبل القرار وراني ما زدتش، راني نقولها ونعاودها. ال Duster خويا 645 Journey، هذا مجمول، ها boîte auto moteur 1.350 chevaux. وال Gold ب 60 660 وهذا ب 640. قال عمي الحاج بين هذا وهذا وش فرق؟ خاوتي copier coller، هذا يجيب ال gold وهذا يجيب ال gris وال différence في الجونطا، mais ملاح في زوز، la chaîne حديد 1.350 chevaux. عندي Journey وعندي ال Gold. زيد حنا اللي ما يجيش يهضر بالحاضر ويمدش العربون ما نقولش شبعت. تعرف عمك الحاجة سيف نهرب بالموس انا. شوفوا يا جماعه، ال Alpine 580 boîte auto، شوفوا ربي يبارك، هذه essence. ها بقاو لي حبيبات خاوتي الاخرين، ها carte grise، روح تباري وتروح تروح. ال Duster المازوت هذا قدا عمي الحاج السومه تاعو؟ قدا نحسبه لكم promotion؟ قدا يدير هذا؟ ماشي 44,000 في السوق، قدا يدير؟ دير 570 560، ديروا 543، ماشي 44 في كساب خاوتي. هذا 24 جيت باري وتروح تروح. البيستين بقاو حبيبات خفاف خاوتي، بالك عبا برك زوز بقاو واحدة. دير لنا promotion. 620 620 2025 بيستين B 70 S moteur Volkswagen 169 حصان خاوتي. بقاو لي زوز، واحد عطاوني لها الكلمة لا داوها بقات لي حبه، لا ما داوهاش بقاو زوز. ال Duster ها هم كعبات الاخرين. ارواح تشوف Taigo منا خاوتي. ال Taigo هذا boîte auto ماشي 94,000 السومه تاعو، هذا قبل كان 535 اذا كان شفيتو عليه هذا، ومن بعد درت له promotion. المهم هذا حكايته حكايه، مديتو لواحد صاحبي مشى بيه ومن بعد درت له promotion خاوتي، السومه تاعو 483، double V double V ما فيش المعاود، boîte auto 483. ها موتور تاعو فورز ها boîte auto، volant multifonction، DVD خاوتي. ال Arrizo 2025 boîte auto، فيها ال toit خويا وفيها جونطا coquillage كيما نقولوا لها. هذه موتور تاعها صادق ناجح، فيها les capteurs avant arrière، ما قدرتش اي فيها ال toit ثاني. ها السومه تاعها بقات حابة نحسبها لكم 425، باطل بلا السومه تاعها خاوتي. ال Astra هذه الاوبيل قد السومه تاعها؟ 548. قد حمدي ماشية 42,000 GS Line هاي باينه. زيد ال 308 قد دير في السوق؟ 560 550، هذا promotion نحسبها لهم 525. ماشية 62 في خاوتي، فيها la chaîne، ماشية 62 63. شوفوا يا جماعه، هذه فيها la chaîne، kit chaîne مبدل في 60,000، وفيها ال vidange مبدل. هذه شوفوا double V، ها كانت في الورشه، كانت في الورشة خاوتي. ها هذا خاوتي الداستر، هذا نحسبه لكم promotion اللي داب صحته العريس 520، ماشي 24,000، boîte auto 24,000 ماشي. هذه قلنا kit chaîne نبدل في 60,000 وهي ماشية 63 دركا. هذه double V كانت عندنا خاوتي، كي تجي carte grise. زيد العريس، ارواح تشوف، ارواح ارواح لهنا. اللي ما داش اليوم يبات لهم. البرلينغو، برلينغو نسينا عليه خلاص، ماشي 100,000 اخاوتي. هذا ال double V بالك 97,000 ماشي، 96، 96,000 ماشي هذا خاوتي. برلينغو مجمول هذا، السومه تاعو راه promotion، هذا يدير 5.5 في السوق، ماشي 97 double V. هذا كان عند كسابه في عينيه خاوتي، نحسبوا لكم 525. ها مجمول فيه، شوفوا حتى شوفوا فيه tête haute، ها فيه طاطاشو يثور قفله، فيه الريدوات وفيه القجر. ها استنى شو العريس، ها مداير بال cuir، مداير طابله يثور قفله، فيه الريدوات خاوتي. برلينغو هذا كيبيع ويشري معايا شاري 2025. الفيات 500 هذه المكموله مجموله clap، هذه المجموله خاوتي، هاي zéro compteur تاع فرنسا، هاي carte grise خاوتي. هذه دير 520 في السوق، عند عمكم الحاج قدا يحسبها لكم 495. بابا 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 بابا، 495. اروح نقرطوا لك كريمة سموير، هذه بها بخماشه خاوتي، ها جات جديده، هاي zéro compteur، هاي boîte manuelle خاوتي. هذه نديروا لها اف تتباع خاوتي، السومه تاعها نقول لكم واش راح نقول لكم. هاي اللي ما داش اليوم يباتي لهم خاوتي. هذه دير في السوق دير 400. عندي طفل خويا هذا خرج في القرعة تاع الحج، ندير لكم promotion، خليه يدعي لنا معاه برك. 382، هاي zéro compteur. ها خاوتي ال volant multifonction، ال DVD، tablette، مجموله من كلش. خويا من هذا المنبر تعجبك طوموبيل، قال عمي الحاج خلي لي هذه وخلي لي العربون، باه لي شري حوزي البيع يويس. من هذا المنبر خويا طوموبيلات كل مريقلين. ارواح تشوف من هنا حمدي، نسيتها، ميغان كلاسيك هذه ماشية 24,000 خويا. هذه طوموبيل double V، فيها toit، ال moteur الكبير خويا 1.350 chevaux essence، la chaîne حديد خويا العزيز، ال frein à main قفله قدام شوية حمدي تقدر، فيها éclairage d'ambiance. هذه خويا تا طبيب تا واحد اداري خويا، دوك ندير لك ليها سومه شابه. ها فيها حتى ال boule d'attelage. قال عمي الحاج قد السومه تاعها خويا؟ هذه نحسبها لك promotion 562. هذه ميغان خويا، ميغان 562. الاريزو هاي حل، شو الاريزو حل ترى هذه تشوف نعتلهم هكا à peu près برك. حل شوف العريس، طوموبيل هي اللي داها، واش تقول له؟ شوف خويا، ها هاي boîte auto، DVD، الكاميرا، ال frein à main قفله، ال volant multifonction. هذه مليحة بزاف خويا. زيد حل اريزو هذه، شوف حل شوف خوتي، حنا عندنا مطر هنا في قالمه في واد زناتي. حل الاريزو هذه فيها toit خاوتي، sièges électriques، ال cuir، ال volant multifonction خاوتي، الموتور تاعها 1.5، 108 chevaux. هذه مليحة بزاف خويا، 425. الالبين قداه؟ 580، boîte auto، essence، carte grise صافيه. من هذا المنبر خويا واش راح نقول لكم خويا؟ السلعة هذه راهي خير من دراهم اللي راك تشوف فيها، و les prix اللي درت لكم هذا راني ما زدتش، بالعكس زدت نقصت، كاين سيارات نقصت فيها خويا. profitez l'occasion، les prix هذو ما قيش تلقاهم. واش راح نقول لك خوتي؟ مرحبا بكم، الموقع واد زناتي قالمه، الدار داركم، بلا ما نعرضكم. السلام عليكم.